السميه والكنية بالفرونسي ماشي بالعربيه. راه الخوادري صافي خويا منعم جاوبنا صاحبي. راه الخوادري ناعس جوج سوايع فايق على ودك وانت ما كتجاوبش. خصو السمية والكنية بالفرونسي اصاحبي. سمعتوها؟ السلام عليكم، وصلتك الامانه؟ oui اخويا oui، شكرا اخويا، شكرا، الله يعزك. ها خصو السمية والكنية الخوادري. غادي نهضر معاه، يصيفط لي la carte. خصو السمية والكنية فرونسي اصاحبي. غنسولو. السلام عليكم، وصلتك الامانه؟ oui اخويا oui، شكرا اخويا، شكرا، الله يعزك. واحد التوضيح، 400 درهم ماشي الفوق يبعد الفوق سروال وتريكو. بصح راه الخوادري قال لي 400 درهم ماشي الفوقية بوحدها، راه السروال ديالها والفوق ديالها والتيشيرت اللي تحت منها، غير باش تفهم. وراه قالها في stream، راه قالها في stream البارح، وسيروا شوفوا في stream ديالها. بعدا راه بعدا ما كذبش في كلشي، كذب في انني ما صيفط له والو، ولكن راه ما كذبش في الجبادور. ماشي فوقيه بيضاء ديك ديال السعوديه، فوقيه بالطرز المغربي، راه هي قدامكم. donc انا صيفط له الفلوس، قال لي oui شكرا وصلوني الفلوس، الله يرحم بها الوالدين، ياك يعني وصلوه الفلوس. يعني ما يعني البارح في stream كذب. دا اخوان المسميات كتبدل، ما عرفتش واش جابادور ولا فوقيه ولا سميوها دراعيه، سميوها اللي كان، ماشي هذاك هو المهم ديالنا. donc صيفط له الفلوس، ياك صيفط له الفلوس وتوصل بهم وقال لي شكرا الله يرحم الوالدين، وعندي الدليل ها هو قدامكم. donc الفلوس وصلوه، ولكن اجي نهضر انا وياكم، واش كيتسالني هو بصح كيتسالني شي حاجة؟ واش بصح خصني نعطيه شي حاجة؟ واش الا درت معايا stream جلس معايا ساعة ديال المكانة واش خصني نعطيه فلوس؟ لا. يعني الا عطيته شي حاجة واش غير كرم و plaisir مني او لا بزز مني نعطيه؟ واش بزز مني نعطيه او لا غير تهلو و plaisir من عندي انايا؟ normalement plaisir من عندي، كرم مني الا بغيت ولا قدرت، وباش ما قدرت لا ما نسميهاش صداقه ولا حشومه نسميها صداقه. انا يا سيدي غير دورت معاه، ولكن ما تحسبهاش عليا، ما كتسالنيش. راه مشيت للتلفازه وما خلصونيش، مشيت للراديو وما خلصونيش. راه رشيد جاو كيجيب الممثلين ويجيب الاخر وما كيخلصهمش. راه هذه القاعدة اللي غادي بها السوشيال ميديا واللي غادي بها راه كتجي، راه ماشي كتجي باش تخلص، راه كتجي باش تبان وتشارك في concept. ونزيدك من الاخر، كتجي باش نشهرك، كنعطيك ال reach، وفي داك stream عطيتك ال reach وطلع لك ال compte انستغرام وعرفك بنادم وتعاطف معاك بنادم وما ضحكتش فيك عباد الله ودورت معاك من الفوق. حشومه تقول بحال هكا، حشومه تقول بحال هكا، وحشومه تقول كتسالني شي حاجة. ولكن باش تكذب، باش نعطيك وتكذب عليا، حشومه صاحبي. علاش؟ ما بغيتش ندخل معاك في ديك ال détail ديال 1200 درهم. قال لي 1200 درهم راه فلوس الصاد، ياك هو قال بفمو انه كيشد 600 درهم للشهر، للسيمانه، كيشد 600 درهم للسيمانه. باش كيسرح الغنم عطاتك 1200 درهم في ساعة المكانة وغير ضحكتي وكليتي وشربتي. حشومه اصاحبي تقول هاد الهضرة هادي، علاش خسر ليا السمعة ديالي؟ راه دي اذا اكرمت الكريم ملكته، اذا اكرمت الهرقاوي تمرد. والشينوي، الشينوي اللي جلستي معاه في الدار شهر ونص كيصرف عليك وكذا، في الاخر كدور تعاير فيه بحال هكا. حشومه، واخا يكونوا مشاكل شخصية صاحبي، واخا يكونوا مشاكل شخصية حشومه تخرج وتسب، والله لا حشومه، زعما هادشي ما كيدارش، فهمتي؟ ولكن اخويا شوف خويا اوبو، مسامح، انا مسامح لك، مسامح لك. لا ما شوف، ما تسميهاش الدراري، ما تقولوش دار الخير ولا كذا ولا الشينوي. حتى هو بقى فيه الحال، هضرت معاه البارح، حتى هو بقى فيه الحال، ولكن ما عندك ما دير. خويا اوبو مسامحة، انا مسامح ليك على داكشي اللي درتي، واخا بغيتي تخص ما واخا داكشي اللي قلتي. دابا بزاف ديال الناس ما كيتفرجوا في stream وغادي يقولوا باللي بلال خايب وبلال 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 خايب. ما عندي ما ندير، ولكن انا مسامح لك. ممكن ماشي نتايا هو ما هاد الهضرة ماشي انت اللي كتقولها، ممكن شي ناس كيوسوسوا لك، ممكن شي ناس كيعمروك، ممكن قلتي واحد الهضره. انا والله الا قدام هاد الناس كاملين مسامح لك. هادشي اللي كاين، زعما ما هزش قلبي من جهتك. انا جيت هنا ماشي باش نسبك ولا كذا، ولكن جيت هنا غير باش نوضح للناس وندافع على راسي وصافي، حيت vraiment انت هاجمتيني. واحد اللقطة قال لك لا لا، هاني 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 هاني، ما ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. هذا اخويا اوبو سالينا معاه، ندوزو للمالكي. المالكي هو اللي جاب اوبو لهاد stream باش قال هاد الهضره. كتقول لي لا راه قالها في stream كان live، المالكي ما فراسو والو. غادي نقول لكم لا، المالكي فراسو غادي يقول هاد الهضره، والمالكي جاي موجدو باش يقول هاد الهضره، حيت فاش دخل قال ليه عندك مشكل مع جوج الناس، مع الشينوي ومع بلال، هضر. و stream ما كانش غير باش يهضروا، ما كانش باش يهضروا زعما عادي باش يسولوا ولا يضحك معاه ولا يلعبوا Clash of Clans ولا لا. stream تدار مع اوبو باش يتسب الشينوي وباش يتسب بلال وباش تقال ديك الهضرة في بلال اللي ما كايناش. يعني انت يا خويا المالكي عندك واحد ال plateforme اللي كبيرة واستعملتيها باش يجي واحد الانسان ويسبني ويقول فيه شي هضره اللي ما كايناش وخسر السمعة ديالي. وماشي غير هو اللي قال، حتى انت قلتي. وعندي واحد اللقطة سبيتيني، عندي واحد اللقطة سبيتيني وسبيتي لي الوالدة ديالي فديك stream النيت قبل بشي دقائق معدودات. يعني تنتايا حاقد من الاخر، حيت الطريقة باش سبيتيني وسبيتي لي الوالدة ديالي يعني طريقه خارجه من واحد الحقد، ماشي زعما غير قلتي ليه جي وهدار وهذا. وماشي اول مرة غادي تسب ليا الوالدة، déjà سبيتي لي الوالدة قبل ما تشد في الحبس، قبل ما تدابز مع البرقادي وهذا، déjà سبيتي لي الوالدة وسبيتها بواحد الطريقة اللي خايبة وحلات ليا هنا، ما حملتش راسي اصلا. وباقي عندي الفيديو غادي نوريه لكم دابا. وما حقدتش وما مشيتش ديكلاريت بيك ولا شي حاجة، واخا كنتي انت في la merde مشيت ديكلاريت بك. فاش شفتك بحال هكاك وفاش شفت الوالدة ديالك بانت في ديك البرنامج وهذا، قلت اودي اللي غلب يعف، وما ديكلاريت ما والو، ما سبيتكش، ما سبيتش لك والدك، وعمري نسبك ولا نسب لك والدك، ولكن انت سبيتيني. علاش؟ علاش انت يا خويا مشيتي غبرتي 8 شهور ودخلتي موراها للسجن وخرجتي واول stream غتجبدني وغتسبني؟ عام وانت غابر، ما عمرني جبدتك انا، عام وانت غابر عمرني جبدتك انت، عام وانت غابر une fois خرجتي جبدتيني، وفين ما نطلع لك يطلع لك وجهي في اليوتيوب في ال home page تجبدني. وعندك قصة وحده تبقى تعاودها، قصة وحده تبقى تعاودها وتبقى تجرها. شنو هي؟ هذا واحد النهار جا عندي وقال لي نديرو بودكاست وما بغيتش، هذا واحد النهار جا عندي وقال لي نديرو بودكاست، راه غادي نجي عندك ونقول لك نديرو بودكاست كيما مشيت عند بزاف بحالك وماشي بحالك وقلت لهم نديرو بودكاست. هذه هي خدمتي انا، راه intervieweur و podcaster، وما عنديش manager اللي كيهضر ليا مع الناس وصيفط les emails، كنوقف على شغلي برجلي. جيت عندك هي وقلت لك نديرو بودكاست، وقبل ما تشهر زعما باش تقول لي نركب في الموجه ولا كذا، عقت بال potentiel عقت بال potentiel قبل ما تشهر، قبل من كاس العالم، قبل ما تطيح لك السنة، يلا دير واحد جوج ستريمات في يوتيوب. وجيت عندك نديرو بودكاست كيما مشيت عند بزاف ديال الناس باش ندير معاهم بودكاستات قبل ما يتشهروا، وتشهروا بسبب stream ديالي، وكيما عقت بال potentiel ديال بزاف ديال البوكيمونات ودوزتهم في stream عندي. العلاقة ديالي الوحيدة اللي عندي معاك هي انني واحد النهار كبرت بك وقلت لك مرحبا بك في stream ولا مرحبا بك في دكا بودكاست، غتبقى تجرها كل فيديو فين ما نطلع لك وجهي هذا جا عندي، كاع التونيات لبستيهم وانت كتقول هاد الهضرة 50 مرة جبتيني. يعني شكون اللي حاقد؟ يعني شكون اللي ما فاهمش ال concept؟ خليني من ديك التبهله وهذا. خويا الياس نجيك من الاخر، عيقتي vraiment، عيقتي من مورا ما خرجتي من الحبس، عيقتي وحماضيتي وطلعتي لبنادم في راسو وطغيتي. وهاد الهضرة ما كنقولهاش غير انا، كيقولوها كاع الناس. اييه، كنتي واحد النهار كدير واحد ال contenu اللي كيضحك وكان عندك نويطات وكانوا عندك كذا، ولكن دابا غتسول كاع الناس اللي عندهم، اللي كيفكروا واللي قارين واللي واعيين واللي كانوا كيتفرجوا فيك واللي كبار، ماشي غير في السن بوحدو، اللي كبار حتى في عقلهم، غيقول لك هاد السيد كنا كنتفرجوا فيه وكانوا كيبانوا لنا الكليبات ديالو، كنا كندخلوا نتفرجوا في ستريمات ديالو وكان كيعجبنا، ولكن طلع لينا في راسنا، حماض، زاد فيه. واش ما بغيتيش تفهمها؟ ما بغيتيش تفهم باللي بديتي كطلع لبنادم في راسو بهاد ال toxicité ديالك وبهاد ال négativité ديالك وبهاد سميتو؟ كلشي خصك تسبو، كلشي خصك تسب ليه والديه، كلشي خصك تضحك عليه، كلشي خصك تعيبو، اللي مريض تعيبو، اللي عنده شي عيب خلقي تعيبو، اللي خايب تعيبو، اللي مالك؟ فين غادي؟ فين غادي يا صاحبي؟ ما كترتاحش. وهادشي علاش كيرجع عليك نتايا وكيرجع على والديك. ودخلتي يا صاحبي وخرجتي ومازال ما بغيتيش تتعلم من الاخطاء ديالك.